اهي في السباق فرحتيني، خويت بيك كاع لالينات. اوه لوطوتي المربوحه المريوله، الله يفتح عليك يا ويلك. اواه نتعشى دوك، نتعشى ونجي نتسالم على اللويطي. مبروكه. اهلا ياك يا. كي دايرة الاحوال؟ كيراك داير؟ بارك. لاباس، اخبارك؟ لاباس، بخير. بارك الله. دعوه زينة. لا، لا. حمي خلعتني يا أنا صاحبي صاحبي. وحدك. راك تبان كي النمر، راني غير واحد ورا براسي. صاحبك. خويا واش نقول لك على صاحبي، يقول فيا يقول عليا راه خايف من الكلب. ياك ايوا معليش. ما راهش كاع يخرج من دارهم، قليلش كاع. وتسمريك لا حاله، العائلة، الدار، اللوطو. اي بسم الله الطريق. واش من الطريق اصاحبي؟ روح دير الطريق غير لوطوتك اصاحبي. كي راه تبان لك المبروكه تبارك والله الله. لا علامة، الله يبارك. الله يبارك فيك ان شاء الله. بارك الله خيرات، والله لا واه. علامة. واه تبارك الله. ايوا كنت تقول لي باللي منا وراك طايح en panne ونرد لك ومانيش عارف. منين هذه كانت بكري يا خويا، دروك صاي دروك ال matériel راني كاسبه، ما نبدل ما نبيع ما نشري، راني هاني. ياك. ال matériel باغي يزيد والحديد باغي يزيد و déjà راه زايد. شكون اللي قال لك باللي باغي الحديد يقعد طالع ويزيد يطلع ويزيد يطلع، دوك يطيح ويزيد يطيح ويطيح حتى اللي يطيح كاع. ودي تبريد الحديد وين يطيح؟ انت كذا صار لك يا صاحبي. ودي الحديد طاح انا نقول لك. وين طاح؟ انت راك مأمن بالغوله، الحديد عمره ولا يطيح. ودي انا نقول لك اصاحبي طاح الحديد اصاحبي. واه على بالي بلي طاح، بصح في التيلي هنا مازال ما طاح، هنا راه ياك. طلع، راه زاد وراه باغي عاد يزيد وغادي يزيد، غادي الحديد ينشط الحديد. على بالك باللي دوك يطيح ويزيد يطيح ويعاود يطيح، يعاود يجي نايض يعاود يطيح، دوك يطيح لل plafond. ايوا صاي. دوك باغي نسقسيك، ترى قابط السوق ولا راني قابط السوق تاع الوطن؟ أنا نقول لك. انا راني قابط السوق. ايوا واللي يبغي يولي قابض السوق سما لا اللي واش. كيسبقني باش تقبض السوق. ياك. دروك انا اللي راني شاد السوق، مادامني رابح في la ligne انا راني شاد السوق. دوك راني نعرف قوالبهم، اللي مضروبة، اللي pressée، اللي بغات تعاود، اللي باغيين يدغروها، راني قابض السوق انا قابض واللي السوق. يعاود يدخل ما كانش كيفاش يدير، يدخل يشري. محال. واه اخي. محال اخي، دبر قلت لك l'auto واحد اللي سباق تابع على روحك. سبقك اخي. سبقني. واه. اذا سبقتني راه ليك السوق خويا. ياك. واه. تعرف شك تقول؟ راني عارف شنو راني نقول. تما غدوه نوجد l'auto. بصح كاين غير شرط اخويا، على بالي غير انت تسلكني وتتفهم هاد l'auto. مالها؟ الله يرحم الوالدين. واه. راه فيها problème. وش هو؟ روح تشوف بعينيك خويا. واه. راني غير نقلع ليها المفاتيح تولي marche arrière تنوض ال capot. ياك. طلع واه طلع تخوني. روح شوف عينيك، تقول راه يكذب عليا ولا ها ال problème ديالك. شوف شوف. واه اخي والله مشكلة. عاد هذا غير حاجة قليله ما شفت والو اخويا. الشادي واش رخصها؟ واه. رخصها واقيلا راه باقي ليها غير شوية ال calcaire داخل في الشاط، ما خصها يتنيطوايا، وراه عندك خلل في الدورة الكهربائية تاع la compression تاع ال volant moteur تاع la pression. واه. انا نقول لك رخصها غير شوية réglage خفيف، وغدوه ندخل انا وصاحبي ان شاء الله ودوك تشوف معليش بعينك. اخويا، لا الله اعلم انا هادشي كثيرة. المفاتيح. واه. الموسيقى راه تخدم ما تحبش. ما الموسيقى يسمعش marche. الصوت. لا تمام تمام، مريقل كاع. الشاطمه، شوف شوف الشاطمه واش راه الصوت، شوف. يا لطيف، بسم الله الرحمن الرحيم. هي شنو هي هذه؟ ولا لا خلي خلي عليك خلي عليك. هاد شو عندك اللي قليها بريكه. طالب هذه، اللي قليها طالب. هاد شو سولي البريكه. كاش طالب. هاد شو البريكه، هاد شو خطير، انا نعرف ليها هادي. عاودي انا اللي قلي طالب، لا يجيب ليها طالب. كيما كان لا طالب لا والو صح، نقول لك راه فيها la reprise داك صاحبي هذاك. بسم الله الرحمن الرحيم. اخويا ركبت حاجة l'auto تي ولا والو؟ لا لا، هذه غير la compression تاع ال volant moteur تاع la pression هي اللي دير كيما هكا. واك باغي l'auto تخدم ولا ماكش باغي؟ باينة بلي باغي. هاك بريكتك، طلق الموسيقى. ولد عمي. ياك. انا والله ما فهمت فيها l'auto غير ها. انت صاحبي ما بغاش يضربها ولد عمي هاد l'auto قلت لك اللي قليها طالب. غير السياسة غير السياسة. والو اصاحبي. غير السياسة غير السياسة. شعل لي انا فيها نار ابو لهب هنايا يا صاحبي. ما تخاف ما والو، ياك ورينا في هاد الصوالح. دي اللي قليها طالب ولا راقي، انا نقول لك l'auto راه هادي راه مسكونة مريوحه. خلينا مركوبة. من هاد الهضرة صاحبي، خلينا l'auto صاحبي، روح من لهيها، روح خليني نخدم خدمتي. هيا خدم خدمتك اخويا، شو بنقول لك؟ اوه بسم الله، لا حول ولا قوة الا بالله. هبلتيه دوك نشوفوا هاد التهبل تاعك. اوه بسم الله. ديروا الديوان، ديروا لي الديوان. عبدي بسم الله الرحمن الرحيم. حرقتوني وتحرقني والثانية ولد عمي اودي والثانية. رانا نقوا l'admission مالكي. واش رجعت تحرق فيا؟ علاش تحرق في الشاطمة؟ والو. Ça y est ça y est، واش بينك وبين السيد؟ على ما كاش باغي تحركي، خطره تباني تنوضي وخطره قال لي السيد خطره طيح en panne. شوف خويا، انا باغي نخرج من هاد l'auto. واه. دير لي الديوان. Ça y est، ما يكون غير خاطر. دير لي الديوان. Ça y est. ورقصوا في زوج، اللي حبس الرقيص راني نسكنه. ايوا ديروا لي الديوان مسلمين. اوه تبارك الله، هيك هي. انا وكان يخصني في الحقيقة كاع، الله راه تريقل سخونة كاع، غير بالك لا تقعد تريق. اوه. هو شنو هضره؟ Ça y est، سقدت. والله ما قصرت. صوتك لك ما تحمل. ها الهضرة زينه. اسمع، اول فيها حساب، ça y est غدوه. لا، السوق راهم يقولوا غدوه على 9 الصباح كذا. ياك؟ واه. Ça y est، دوك انا نمشي خاصك نشري تدبر إن شاء l'auto زينه. الله. لا باينة بلي ندبر l'auto زينه. دبر لي l'auto مليحه. ياك يا، ايوا ça y est.